والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا في قناتي وقناتكم كوثر فلوق. إخواني أخواتي، كيف شفتوا البارح خرجت لنا سعاد كتدافع وكتقول لا، وانا باش بغيتي تهضر على امي فاش خدات اللحم والدجاج قلتي امي سراقه، قلتي واليوم هو خرج لينا كيقول لينا لا يا سيدي الام سرقت البزطام فيه الفلوس والذهب، وإلا ما سكتيش قالك مازال غيعطيك الدليل وغيجبد لك كلشي. وعلاش مالكم يا اختي؟ نتوما ازواج دابا هكذا بديتو كتجبدوا مصارن بعضياتكم. اش هادشي كنشوفو يا ربي، اش هادشي كنشوفو، اش هادشي كنشوفو. الزوج والزوجة حتى كيوصلوا يولدوا 3 ولاد ولا 4 ولا 5 وكيوليو يجبدوا عيوبهم، داك العيب اللي ما كي يعرفوا حتى شي حد ما بين الزوجة والزوج سيعرفوه غير هما، والله كيوليو يجبدوه امام العالم. علاش؟ على الفلوس. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم ارحمنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض. يا ربي يا ربي يا ربي تلطف بينا يا سيدي ربي الكريم. ومالك يا اختي على حالتك اللي جالسة تجبدي في ديك الام ديالو، كتجبدي حتى جبدتي الويل على راسك، لا انتي ولا دوك العصابة ديالك. هادوك راه ما بغاوش لك الخير. شتي هادوك الانواع مخلين وليداتهم هما واسرهم على خير وبخير، ولكن انتي مشعلين فيك العافية وانتي دماغك فارغ فارغ من المخ. بغيت غير نعرف شنو عندك في بلاصة المخ. نسال الله العفو والعافية، والله يهديك ويهدينا ويهدي جميع المسلمين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ها هو اليوم خرج لينا الزوج ديالك كيقول لنا امك سرقت البزطام فيه الفلوس والذهب. ايوا حلها يا من عقدتيها. ايوا سمحوا لي متتبعي الكرام، في الصراحة بحال هادشي ماشي في محتواي، ولكن دخلته للمحتوى ديالي بزز مني، لان ما كيعجبنيش بحال هذا الظلم وبحال هاد المشاكل وبحال هاد. نطلبوا الله يهدينا جميعا يا رب، يا رب تهدي المسلمين. وكنقول لكم مبروك عواشركم، والله يبلغنا رمضان بالصحة والسلامة والعافية يا رب، تبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. الى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.